انا تازة العليا، تازة وما ادراك ما تازة العليا. الجمال يا خو، والله الى الجمال ما شاء الله. كراغله قال لك في 31 اكتوبر غيقطعوا الضوء على المغاربة. دوك راه داخو هذوك ولا حماقو. الحياة كي دايرة في هاد البلاد، حياة ما شاء الله عليها. ايوا الحمد لله اخويا، ناخذ شي قرعه ديال العصير عاد نمشي. انا جيت حتى لعند داك مول الطواجن اللي خديتو لنا من عنده ديك النهار، داك الطاجين. الصراحة الخوت هادي تازه واعرة، تازه العالية وتازه السفلى ما شاء الله. هادشي الحاجة اللي عجبتني الاخوان عند الناس ديال تازه، هي ان مازال عندهم الحشمة، مازال محافظين على التقاليد، والحمد لله الخير موجود عندهم، وناس محشمانين ومؤدبين ونساهم ما شاء الله عليهم، مؤدبين ومحترمين راسهم، وهادو هما المغاربة الحقيقيين. المهم الناس التازه تحياتي لكم، وافتخروا باللي راه تازه عندكم مدينة واعرة. بصحتكم الناس ديال تازه، والله يخلف عليكم، راه جينا كلينا عندكم. انا خرج قبيلة وهادي تمشي عندوش، ندي شي كاسكروط معايا وغندخل ندوش ان شاء الله. يبارك لكم يا رب.